السلام عليكم، تبارك الله عليكم، الله سي الويبي. تحية الستار، تحية. فرقانة غلباتو 11 gladiateur والكرة كدور، خرج المغرب مالكنا الحبيب من طنجة الصحراء. ياسين، مرحبا ياسين. المغرب هو داركم، مرحبا بكم في بلاد. سي مصطفى، كي داير؟ بخير؟ هيا اش كاين هنا السي مصطفى؟ ندوة صحفية تابعة للأصالة والمعاصرة. يا ندخل ياك؟ مرحبا بك. الله يحفظك. عندي نهار هنا، عندي ما نقول، هادشي عندك راه هو هذاك. هو يعني يحدث بالأرقام، يعني والمثال مثال، يعني الناس اللي بغاو يتسالوا كيفاش يعني خاصة المدينة، مدينة دار التاريخية. تساؤلات الساكنة سبق أن يعني على القرون، لأن الناس أغلبية الساكنة تنتظر الإشارات على المتسائلين حول يعني هذا الرقم اللي تصرف كيفاش، يعني بغاو يشوفوا اشياء على ارض الواقع. هذا من جانب. من جانب اخر. في شخصية انتم يعني ولاد المدينة وعرفتوا الخطية ديال المدينه. انا ربما انكم غتتصوروا ان شاء الله يعني بفضل يعني السي وهبي، لان نجم الخفاء، نعتبر نجم الخفاء هو اللي كيطرح على المسائل والارقام ما كناش كنعرفوها، ما كناش هذا. انا ربما انكم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تعاودوا تكون القيادة ديالكم هذا باش تكملوا هذه الانجازات اللي بديتوها، يعني بحال لان شي مسائل يعني كنتربط بالارقام، ودابا ولات يعني كنشوفوا بان خدامين في هذا الاطار. هذا هو، جاوبنا الله يجازيكم بخير على التساؤل ديال الساكنه. بارك الله فيكم. البنات، السلام عليكم. تحية للجمعية المحلية حزب الأصالة والمعاصرة المدينة الأصدقاء. أولا كنظن أنه تبدو حنان الناس الانتخاب ديالها يعني بشكل ديمقراطي كنائبة يعني كمرشحة لحزب الأصالة والمعاصرة دائرة الدرجة الجنوبية. وأول سؤال هو في 16، يعني الجميع يعلم ان الاصالة والمعاصرة يعني قبل الانتخابات ديال 2020 يعني كان قاب قوسين ادنى وصل 3 الجنوب. يعني الحزب كان كيعيش خصوصا مع المرحوم دكتور التحاق بجوج الحزب الاحرار، يعني الاولى على بالنسبة هادشي زعما بدون مزايده، يعني ما كانش الحزب هذا الموجود دابا. انا لو رئيس الجماعات، يعني هذا ما كيبان لي بان السبب الرئيسي وراء بقاء حزب الاصالة والمعاصرة في الدائرة يعود بالاساس الى تونس، و يعني الدائرة انا تقريبا كنشوف مجموعة رؤساء الجماعات، لان الا جينا نشوفوا شحال عدد رؤساء الجماعات كان كيسير الجماعات، كان كيسير الحزب ما كانش في الدائرة هذه، ما كان والو. كما قال السي العسيري راه كان كيجيب ست الصوت. هذا شق السؤال. الشق الثاني بالنسبة لي حول الاتفاقيات، لان كثير جاء المجموعة ديال الاتفاقيات كما الجماعة ديال خليفة ولا ربما يعني تساؤل واش فعلا هذا الرقم صحيح ولا الجميع كاين الواقع أن يعني غير دعاية مثاليه. عرفت السي حبيب الرجل من الشهور يعني او التحالف حزب الاصالة والمعاصرة يعني حجم فيما هو الاعضاء تحالف حزب الاحرار الجماعه. واش كذلك السي حبيب يعني بالنظر الحالية الوضعية ديال الحزب ان كاين عروض ديال حزب الاصالة والمعاصرة باش يقول شنو دابا الرئاسة الانتخابات الوطنية؟ والسلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم الاخوان، رجاء لكل سؤال موجه باش انا كلشي نفوت، لان كاين لقاء اخر الناس ما كيتسمعوا باش حتى الاخوة يجاوبوكم بعدنا ان شاء الله. كثير التصيات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحضور الكريم، رؤساء وممثلي جماعات يعني القروية وفي مدينة ولاد زينة. سؤالي موجه.